السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بالجميع. اليوم غتكتشفوا معنا اخر جوج ديال الشقق اللي جاو في ال troisième étage ف un immeuble اللي جا في المحاميد 9. هاد l'immeuble فيه ثلاثة ديال les façades، ثلاثة ديال الواجهات، كلهم الشقق جاو شوكيات مشمشات مهويات ما شاء الله. وبقاو جوج ديال الشقق متتابعين، يعني تباعوا 6 من اصل 8، تباعوا 6 بقاو جوج في ال troisième étage. وهاد الشقة الأولى اللي تتشاهدوا متتابعينا تتكون من 3 ديال الغرف، صالون، مطبخ، جوج ديال الحمامات وجوج ديال les balcons. المساحة 86 متر مربع، الثمن 64 مليون سنتيم، قابلة للنقاش بعض الشيء. والشقة الثانية اللي غتشاهدوا كذلك المساحة ديالها 81 متر مربع والثمن ديالها 62 مليون سنتيم، قابلة للنقاش بعض الشيء. وعندهم شروط ديال الدعم، يعني فيهم الشروط ديال الدعم، رخصة السكن جديدة، يعني عندها شروط ديال الدعم، فيها شروط ديال الدعم. يشوف الزبون إلا فيه هو الشروط، راه الشقة فيها شروط الدعم، غتستافد من 7 المليون ديال الدعم، غتنقص عليك 7 المليون من ال montant باش غادي تشري. مثلا شريتي ب62 تتنقص 7 المليون اللي غتستافد منها، يعني مثلا غتخلص من عندك غير 55 مليون سنتيم. ومرحبا بالجميع. كاع الشقق فيهم 3 ديال الغرف وصالون ومطبخ وجوج ديال الحمامات. الشقة اللي فيها 86 متر وعندها جوج ديال les balcons، الشقة الثانية عندها بالكون واحد. ومرحبا بالجميع وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.